هواي قلتوا لي كابتن اشرح لنا على جهاز الجري وجهاز ال elliptical اللي هو ال bicycle، هن الفوائد مالتهم. طبعا جهاز الجري فوائده حلوة، بس الاهم والاقوى هو جهاز ال bicycle. هذا هو وراي جهاز ال bicycle. ال bicycle اقوى شيء تكسير الشحوم، كسر الشحوم ويدمرهن. هو اول ايام اول اسبوع واحد ما بيه حيل، صح يتعب المفاصل، يصير عندك ارهاق، خاصة اذا انت كنت مدخن النرجيله او الجقاير، يصير عندك ارهاق كلش قوي. بس هو ال bicycle اقوى من جهاز الجري بتكسير الشحوم، تكسير الشحوم. جهاز الجري الفوائد مالته كلش حلوة، خاصة اذا تسويه جبلي. طبعا هاي بالبيت مو بالجيم. جهاز الجري لو تنزل باليوم 3 مرات، احسب حسابك لمدة شهرين، شهر ونص، انت منزل 8 كيلوات الى 10 كيلوات، مع نظام ال diet طبعا، الالتزام، السد حقك من الحلويات، من المشروبات الغازية بصورة عامة، حتى الفواكه تقللهن باليوم، لك موزة، تفاحة خضراء، برتقالة، تشتهيه. الحلويات تلغيهن من حياتك، تخليهم بالاسبوع مرة وبالنهار تاكل لك شوي ونه تشتهيه. هاي اذا انت تريد تنزل وزنك اللي اذا كان بال90 120 70، تحسب طولك ايش قد تنزله قريب على طولك بكيلوين 3، ما تنزله اقل من طولك، اكبر خطأ. تقدر تستشير اي دكتور عشان يقول لك الوزن المثالي قريب يكون على الطول، حتى ما يصير عندك مضاعفات، شعرك ما يتساقط، وجهك ما يدبل، الطاقة مالتك تروح تنتهي. اذا انت كنت متزوج تنتهي بعد، كل شيء ما يفيدك. حتى اذا انت كنت متزوج العفو ما كل شيء ما يفيدك بعد. بس اهم فقره واحد يلزم روحه من المعجنات والمشروبات الغازية، هن هذني سبب زيادة الوزن وسبب خربطة الهرمونات العفو. بس اول فقره تسوون تحاليل، تسوون لكم جدول قبل ما تسوون نظام ال diet. نصيحة لكم، ما حد ما يقول لكم طبعا هاي النصائح، تسوون تحاليل، تعالجون نفسكم، تعالجون الهرمونات، وراها تبدي مرحلة نظام ال diet حتى ينزل بصورة صح وما تصير عندكم مضاعفات.